بكم، ان شاء الله قاع تكونوا غاية. اليوم جيتكم بخبزه تاع قطايف بالشوكولا، نتها روعه surtout لا كثرتو الشوكولا. نحتاج الى paquet تاع قطايف اي نوعية، يعني انا درت فقط النص، يعني هاد ال paquet تخرج لكم زوج، ديت نص في الحبة. حوالي 4 ملاعق زبدة ندوبوها، شوكولاتة الطلاء اي نوعية، ديت ماكسون، وتاني زيتون قلت لكم، كاوكاو نكون قليته وطحنته، مشي خشين ومشي رقيق، يعني متوسط. bon كيما راكم تشوفوا هنايا راني نقص فيها وغادي نحلها très très bien. درته في هاد le moule باش يساعدني، وغادي ندخل هذيك الزبدة الدايبه فيه مليح مليح. OK هنا كانت الزبدة ما قدتنيش، عاود زدت ذوبت، ما هنا كنت درت جوج مغارف وزدت جوج مغارف. OK bon هنا حكمت المقله تاعي وراني ندير فيها، donc غادي نديرو الطبقة الاولى تاع القطايف، نديرو فيها شوية تاع الكاوكاو، شوكولاتة الطلاء على حسب الرغبة، يعني اللي يبغي الشوكولا بزاف قادر ديري كاع القابسه. انا درت نص وخليت نص الخبزة الاخرى، ونزيد فوقها تاني الكاوكاو، ومن بعد غادي نغطيها بالقطايف، نغطو مليح مليح باش هذيك الشوكولا ما تنحرقناش ولا تسيلنا يعني مع les côtés وتعطينا هذيك المرورية. نغطوها مليح مليح بالقطايف ونديروها على نار تكون هادية بزاف. دوك نوريكم وتشوفوا كيفاش نعرفوا انها طابت، يعني من تحت كما كنتوا تشوفوا راني يعني نعصر عليها من الجوانب، زيرو مليح مليح. قلتلكم كيفاش نعرفوا انها طابت، غادي نلاحظوا الجوانب بداو يحماروا، نحكموا طبسي ونقلبوا فيه. كما راكم تشوفوا النار راها ناقصه بالبزاف، قلبوا غير بشوية، عاودوا سقموها. voilà هنا بعد ما طابت لي من كلا الجهتين غادي نحكمها نحطها في الطبسي وندير لها العسل. شوفوا العسل على حسب الرغبة، بصح شحال ما تكثروا لها العسل شحال ما تجي بنينه. bon هاد الخطرة درتها معاكم بالعسل، الخطرة الجاية غادي نديرها معاكم بالشربات. بالشربات تاني تجي بنينه بالبزاف، اللي تنباع في المحلات يديروها بالشربات، لكن انا هذه فضلت اني نديرها بالعسل. OK شوفوا نتمنى انكم تجربوها parce que بنينه بنينه بالبزاف، خير ما تاكلوها برا، يعني ما تعرفوش كيفاش خدموها. زوقتها هنايا بشوية تاع كاوكاو، تقدروا تزوقوها بال pistache باش ما بغيتو. مع السلامة.